شبه. Okay. عادي عادي بسرعة. مكياج. 6 9 7 8 بس مكياج. انا اكون احلى واحدة ان شاء الله ان شاء الله. يا رب كلنا ننتخر على العرس. Okay يلا نروح نلبس. يلا يلا. شو نلبس شو نلبس؟ ابغى هذا نلبس هذا وهذا. هذا احلى هذا. Wow يلا نروح ما في وقت. Wow perfect. بسرعة على عبد الله. العبد الله جهزني يلا ودينا العرس. بسرعة ما في وقت يلا. يا ربي متى يجي؟ عبد الله جاي نروح. صرنا قاع مستحية. استحي مش تونس. تفضلوا تفضلوا يا حلوات. الله يسلمك جدك. تفضل حبيبتي. شكرا. مبروك جدة. اللي عنده تلفون يطلعه. شوف شوف مفتش التلفونات. يا ربي يا رب كشفنا. بنات جايبين تلفونات؟ لا لا ما جبنا. بفتشكم. اوه. في عندك تلفون جيبي. خذي. ممنوع تلفونات في الزواج. ما راح اصور احد. لا ما يصير. اللي بعده. صح احمد جيب التلفون. Okay. خذي لا تضيعينه. Okay. اللي بعده. وين البنات تاخروا؟ شنو غزل؟ حبايبي نورتوا. نورش. شنو غزل ليش تاخرتوا؟ الصراحة كان زحمة. وبعد ما فتشت الجوالات اخرتنا. المهم جيت يا حبايبي. شنو يلا قبل نرقص. لا استحي. يا عادي. لا لا. عادي الكل قاعد يرقص يلا. شوفي قومي ارقصي تستحي. لا ما عليك. شوفي يلا قومي. لا تستحي يلا ارقصي يلا. عاشت ام الاخضر. عاشوا. شو صار سوسو؟ استنى استنى سوسو. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ما في شيء. اوه تعبنا. وين العشاء تاخروا عليه؟ لا تخشي غزل الحين يجي الاكل. شو اسوي؟ اصبري اصبري كم يوم. انا جاي العرس عشان اكل. بس شو العشاء؟ Take juice. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. الله منعش. غزل خليك معي اتيكيت شوي شوي. شو اسوي عطشانة؟ لو سمحتي كوب ثاني. ما في فايدة. يجي العشاء. شوفوا الحرمة طالع فيش. تعالي يا غزل. يكفي. هذا ما يكفي عصفورة. شوف شوف غزل. كل هذا فشلنا. غزل فشلتينا كل من الحكا. ما باكل من الاخر. العشاء وايد لذيذ. صح. الحمد لله شبعت اكل العرس وايد لذيذ. اللهم بارك. بلا بك الدنيا عرس. بس ايش بك دلوعة؟ يلا يلا. الشغالة. عبد الله جيب لي شغالة، تعبت من تنظيف البيت والطبخ. لا ما راح اجيب شغاله، انت والبنات نظفوا البيت، حريم ابوه ما كان عندهم شغالات. الزمن تغير، الناس كلهم صاروا يجيبون شغالات. تخيل ام محمد صار عندها شغالة، وام خالد صار عندها شغالة، وام مريم صار عندها شغالة، وهي عندها بس بنت واحدة. خلاص لا تكثري الكلام، راح اجيب لك شغاله. الحمد لله واخيرا صار عندي شغالة. ماما الشغالة راح تلعب معايا وبعد تنظف غرفتي. ياي. جبت الشغاله. Hi مدام. اهلا حبيبتي، نورتي البيت. تبي تجيني اساعدك؟ شكرا. شو اسمك؟ اسمي انا سياتي. سياتي. الله اسم حلو. سياتي، شو تعرفي تسوين؟ ماما اعرف اطبخ، اعرف اكوي، اعرف انظف، اعرف كل شيء. ماما سياتي وايد احبك. سياتي جهزت لك غرفة وايد حلوة. شو هالازعاج؟ جدة؟ ما شاء الله جالسين ترقصون. بنات اليوم جدتنا حمدة جاية. جدتنا حمدة، الله يعيننا، جدتنا شوية عصبية صح. بنات لازم نحترمها ونصبر عليها. Okay، يا رب اليوم يمر على خير. منيح دوق الجرس. جدتنا وصلت، الله يستر. وينهم البنات وينهم؟ هلا جدة. اهلين، تأخرتوا علي. جدتي اشتغل عليك. صدقت صدقت. خذوا راسي. جدتي بس. يلا. تعبت من السفر. هاي ركوبي سوي لي مساج ريم. Okay جدة. اي وخري وخري، اي جيب وخري. Okay. شوفي حبيبتي سوي لي مساج. Okay. الله مريح، قلبي شفا قلبي. بنياتي وين العشاء؟ جهزناش احلى عشاء. سنة يا شفا. شوفي يلا حطي لي. Okay. خذوا يا بنات، عرفت تخصص صحونكم. Okay يا جدة. كل هالشطة؟ شفا الشطة مو زينة للبطن. جدتي ما اقدر اكل الا بالشطة. جيبي الشطة شفا. Okay. نفس كل نقطة، مو علبة كاملة. بالغلط جدة. ريم شوف ريحة الأكل، كل شوي يصير الأكل مو طاير. Okay جدة. دوخون يخلي الواحد يتعشى. شبعت. انت شو بينك عشان تشبعين؟ اكلت وايد جدة. عشان شي ما تصبرين، انا اعلمك. شو استعلمش؟ لا ما ابي، جد استعلم. Okay. كل لحم يلا. شبعت جدة شبعت. لا كلي. الحمد لله شبعت. الحين راح تكبرين. ما يخلي الواحد ياكل. الله يعين على جدة. شو قلتي؟ ولا شيء ولا شيء. Okay. بروح باخذ لك قيلولة، لا تزعجنا. Okay؟ Okay جدة. شوفي شوي شنو القصة؟ جدتنا نايمة. عادي شوية نقص الصوت. Okay. بنات يلا نغير الجو. يلا. Got it all figured out. Wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight I am going all the way. شو هالازعاج؟ جدة؟ ما شاء الله جالسين ترقصون؟ شو هالرقص؟ Sorry جدة. هالرقص كله غلط، انا راح اعلمكم الرقص الصح. يلا بنات. ما شاء الله. شوكليت. وينه؟ خذي زوز الحلوة. Yummy. خذها، روح ناخذ حلاوة. يلا. يلا. جدة نريد شوكليت نفس سوسو. Okay بنات. Wow. شفتي مخبز جدة؟ خطيرة جدتي. يا ربي، اتصل محمد، ما اعرف كيف استخدمه. جدتي راح اعلمك كيف تستخدمين التلفون. حبيبتي شوفي، علميني علميني. Okay، اضغطي هني، تكلمي. اوه محمد، الو محمد، كيف اخبارك؟ الحمد لله، يلا bye، مع السلامة. حبيبتي شوفي، علمتيني استخدم تليفون. شوف، اريد اشتري ملابس من الموقع بس ناقصني فلوس. شو رايك نروح عند جدتي؟ Okay. يلا جدة، please نريد فلوس، الله يخليك، please نريد فلوس. Sorry sorry محمد، يريدوا فلوس عشان يشتروا خرابيط. خليني كمل ام محمد. جدة، شو رايك في ملابسي؟ ما شاء الله على اللبس. سوسو لبسه شوي حلو. الشات يجنن. يلا حبيبتي، البسي لبس محترم ولا العصاية جاية. Okay جدة، okay، لا تعصبين. بنات اخر الزمن شوف يقولون حلو بعد. خلوني وحيدهم جالسين على الايباد فوق. بنات تعالوا، بنات، بنات، ما تسمعوني؟ شو جدة؟ خلينا نسولف، سووا لي قهوة وعلمكم السنة. Okay جدة. اوه بنات، ما يجون الا بالعين الحمراء. ما شاء الله على السماعات. تفضلي جدتي. شكرا سبا حبيبتي. عفوا. شو هالتمر الحلو. يلا بنات نسولف. بنات حبيباتي، راح اروح، بس قبل ما اروح اعطيكم شيء. لا. راح اعطيكم شيء حلو. شو؟ خذي هاي الجيم من عندي. شكرا جدة. ريم الحلوة، خذي. شكرا. سوس الحلوة، خذي. شكرا جدا. قضيت معكم وقت وايد حلو، ما راح انسى الوقت. نحب الجدة. آسفة تعبتكم. لا بالعكس. تعبتنا. Bye، اشتاق لكم وايد. حتى نحن راح نشتاق لك. Bye حباتي، bye. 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 أحبك. أحبك. بنات تدرسوا عشان تنجحون وترفعون راسي. Okay ماما. وقت الاختبارات البنات مدوخين راسي. خليها تقول الدراسة، أصلا بنجح في الامتحان. غير تترك التلفون راح ترسبين في الامتحان. أصلا أنا درست ما راح أرسب في الامتحان. أنا ما شفت إيش تاكلين، كله على التلفون. بس كنت ما خلصت راح أنجح. كيفش؟ بنات بنات. ماما. بنات، كيف الدراسة معاكم؟ ماما قربت أخلص. وأنا بعد قربت أخلص، تعبت من كثر الدراسة. بنات بنات. ماما. بنات تدرسوا عشان تنجحون وترفعون راسي. Okay ماما. وقت الاختبارات البنات مدوخين راسي. خليها تقول الدراسة، أصلا بنجح في الامتحان. غير تترك التلفون راح ترسبين في الامتحان. أصلا أنا درست ما راح أرسب في الامتحان. أنا ما شفت إيش تاكلين، كله على التلفون. بس كنت ما خلصت راح أنجح. كيفش؟ بنات بنات. ماما. بنات، كيف الدراسة معاكم؟ ماما قربت أخلص. وأنا بعد قربت أخلص، تعبت من كثر الدراسة. الله يوفقكم بناتي، جبت لكم عصير عشان تركزون. ماما شكرا، كنت وايد أحتاجه. خذي. خذي. شكرا. عفوا. إذا نجحت راح اشتري حق كل وحدة آيفون. آيفون؟ تخليهم يدرسون، يلا تعالي. سوسو حبيبتي، لازم البيت يكون هدوء عشان اخواتك يركزون. Okay ماما. شطورة سوسو. اوه يلا. غزل، ليش نمتي؟ ماما، خلصت دراسة. Okay، ارتاحي، سوي اللي تريدينه. Hey غزل، قومي، طلعت النتائج. نتائج؟ كم جبت ريم؟ جبت ممتاز. ماما وعدتني تجيب لي iPhone. أوه. ممتاز، خليني اشوف نتيجتي. بسم الله. بشري، كم جبتي؟ ريم، بقول الشيء بس تخبري ماما. شو؟ ما راح اخبر ماما. انا رسبت الامتحان، جبت صفر. صفر! يا ويلش من ماما. الله يخليش ريم، لا تقولي على ماما. Okay. اوه، شكرا ريم. يا ويلش من ماما يا غزل. يا رب لا تنجحون، يا رب يا رب. ماما ماما، نجح. الحمد لله الحمد لله، yay. غزل، بشري، كم جبتي؟ ماما، جبت ممتاز. ما مصدقة، الحمد لله جبتي ممتاز. اه منك يا غزل يا كذابة، انا اعلمش. حبيبتي غزل وريم، اشتريتم تليفونات حبايبي. غزل، متأكدة نجحتي؟ هي شنو يعني؟ يما، بقول لك شيء يما. يما، محتاجتها شوي. Okay انت حبيبتي. سوسو، شو كنت تقولين على امي؟ بقول لها غزل رسبت في الامتحان. انت كيف عرفتي؟ انا سمعت من ورا الباب. Please please، ما تخبرين امي، الله يخليش. ما تريديني اخبر ماما؟ ها، لازم تسمعين كل كلامي. Okay، بسمع كلامك. توعديني ما تخبرين ماما؟ وعد. ها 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 ها. غزل، جيبي لي ماي. شكرا. سوي لي احلى مساج. غزل، جوعانة، اريد سندويش. Okay، خذي. شكرا. سوسو الذكية. لعبتي طاحت. غزل، قومي جيبي لعبتي. Okay. سوسو، ما عندك احترام حق اختك الكبيرة؟ انت جيبيها، ما عندك ايد. ماما، اختي الصغيرة لازم ندلعها. خذي سوسو، جيبي. سوسو طفشتنا منها. ماما. بنات، شو اللي صار؟ غزل كسرت الكوب. غزل، انت كل يوم تكسرين الاشياء. ماما، مش انا كسرته والله. ماما، غزل ما كسرته، سوسو كسرته. سوسو. ماما، بقول لك الحقيقة، انا رسبت في الامتحان وخبيت عليش. راسبة؟ وبعدين عرفت سوسو اني انا راسبة. اذا ما نفذت اوامر سوسو تقول بخبر ماما بخبر ماما. اسفة ماما، اخر مرة اسويها. بنات، انا زعلان عليكم كلكم. بنات، انا مو زعلان عشان غزل رسبت، انا زعلان عشان كذبتوا علي، لانكم كلكم عارفين المشكلة وخبيتوا علي. انا انكم المفروض تخبروني اول وحدة، ما تخبون علي. ماما، sorry، اخر مرة اخبي عليش، ثاني مرة راح ادرس وانجح. سوسو وغزل، تأسفن بعض اللي سويتوه شيء غلط. Okay ماما، sorry غزل. اسفين ماما، سامحينا ماما، ما نحبش. قربتي؟ هلا، شو اخباركم؟ اليوم بنسوي تحدي. آخر واحد يطلع من الخيمة راح يفوز. المشاركين في التحدي: ريم. Hi. شفا. Hi. غزل. Hi. انا بفوز في التحدي لان احب وايد الخيم. لا، انا بفوز، بل انا بفوز. بنشوف. بنات، عندكم 10 دقائق تروحون البيت تجيبوا اي اغراض تريدونها يلا عشان التحدي. يلا يلا، أوه، بسرعة. يلا يلا. الحين بزين خيمتي، بخليها احلى خيمة. يلا شفا. انا وايد احب اللون وردي. Okay. بزين خيمتي. بنات، جهزتوا؟ يلا، اول خيمة شفا. شوفي في بيتي، جبت دباديب و puppet وضوء، شوفوه عشان اذا صار ظلام اشغله. Okay، وسلايمات وقطتي الطويلة وايد حلوة احبها. كتاب قصص رعب بقرأها في الليل. براويكم شو داخل. 1 2 3. وايد سناكات. جبت سناكات لذيذة عشان إذا جعت باكلهم. جبت التلفون والايباد عشان ما أمل. Okay. ترى شوفوا خيمتي، زينت خيمتي خليتها وايد حلوة. تجنن، كلها اللون الوردي. حلويات. Wow. جبت حلويات عشان ستلا. Okay. Bye. ترى شوفوا خيمتي. Wow، خيمة اكبر خيمة. طيب دباديب وجبت سناكات. Yummy سناكات حلوة. يا رب أفوز في التحدي. ان شاء الله. 1 2 3، بدأ التحدي. Bye. شو تسوين شباب؟ آكل شيبس. تشوفين ايباد؟ ها. Okay، مستمتعة؟ إن شاء الله أنا أفوز لأني أحب الخيمة وعندي كل شيء. كأنه في البيت؟ ها. باكل شيبس وبلعب بالتلفون عشان ما أحس ملل. نعمة حرام تقولها، أنت قليلة الأدب، بنتي قليلة الأدب، كبري عقلك بنت صغيرة. حبيبتي سلمى بنتي ما تقصد. ريم سوسو تعالوا. شو ماما؟ تعرفون اليوم مين جاي؟ مين اللي راح يجينا اليوم؟ سلمى وبنتها بيزورونا اليوم. خالتي سلمى وبنتها. ماما بنتها تخرب كل أغراضي. خلاص بلا كلام زايد، يلا روحوا جهزوا. Okay ماما. اكشخوا بسرعة لا تطولون. يا ربي كل عيد لازم تطلع لي حبة جديدة. استني يلا نلبس. كذا اشتغلتي في رمضان؟ والله السكر. اعطيني سلسالي. لا مالي لا مالي لا مالي لا بس مضاربة. خالتكم سلمى جاية وانتوا تتضاربوا ما في وقت. سوسو جاهز كل شيء، تعالي قدامي. Okay. اي ماما. اتحملي عشان تكوني حلوة في العيد. اي. اتحملي. يلا تمكج. ريم بس اشكال. Okay اريد اطلع حلوة. انت حلوة بدون مكياج، يلا. اهلا هلا. معقول. اوه بنات كونوا محترمات عند خالتكم، لا تفشلوني. Okay مامي. خالتكم جت، خلينا نروح نفتح لها الباب. يلا. بس الضرابة خالتكم جت. هلا والله اختي سلمى، حياك الله. اهلين، عيدكم مبارك. وانت بخير، زارتني البركة. اهلين اختي شفا. اوه ريم كبرتي ما شاء الله، تعالي يا خالتي تعالي. Cute سوسو. سلمى من العايدين والفايزين، نورتي بيتي. حبيبتي انا عارفه اني منورة البيت. اكيد. بس هذا حلوين والعيد. وين القهوة وين الكيك؟ الناس يسوون اكثر من هذا. القهوة والكيك؟ اوه نسيتهم، ريم روحي جيبيهم. Okay. بنات مو صنعت، بناتي ما شاء الله عليهم. شلستي؟ قومي قدمي اللي ما تحترم خالتها قليلة الأدب. صح، يلا روحي قولي حق خالتك سلمى. Okay ماما. تفضلي يا أحلى خالة. شنو هذا؟ هذا حلا غالي يجنن. أكيد من برا شارينا. بسم الله. شو الحلا الله يعز النعمة؟ Okay. خالتي ذوقي هالحلا راح تعجبك، أنا سويته. عجبك؟ بنتي مش الطباخة في الحلا. أبداً ما عجبني، أنت صنعتي علبة السكر كاملة؟ لا. جيبي بنتي جيبي. شفتي ميمي مرة الحلا أبداً مو حلو، أبداً ما حبيته. نعمة حرام تقولها يا أنت قليلة الأدب، بنتي قليلة الأدب، كبري عقلك بنت صغيرة. Sorry sorry خالتي. حبيبتي سلمى. تقصد؟ ريم صح، قصة شعرك. خالتي حبيتي قصتي سويتها في الصالون. ابدا ما حصليني خربت شعرك. لو جيتي عندي كنت قصيت لك احلى قصة وبعد مجانا. سوسو قومي خليني اشوف فستانك. سوسو قومي قومي خلي خالتي تشوفش. فستان بنتي ميمي احلى وماركة وغالي. سوسو سوسو لا تزعلي، خالتي تمزح معاش. صح؟ انت فستانك احلى واحد. ايه. انا ما قلت شيء يزعل، قلت الحقيقة. ميمي تعالي شوفي فستان بنتي كيف حلو، ماركة وغالي مرة. قول مش الله بنتي تحسدونها. بسم الله عليها، بسم الله، الله يطول عمرك. موسيقى. ميمي حبيبتي لا تكسري الصحون، شوي شوي. ميمي ازعجتينا، صدعتينا. كيفي ماليش دخل فيني. ريم شوي احترام لخالتي، بنت صغيرة. خالتي أنا أحب ألعب، فيني ملل. حبيبة خالتش سوي اللي تريدينه. خالتي أريد عيدية، أعطيني عيدية. okay okay خذي. 100 شوي، أريد 500. 500؟ okay okay خذي. شكرا خالتي. عفوا. wow الآن الله ألعب تجنن. baby خلينا نفتح الألعاب. ألعابي ألعابي خالتي. لا مالي لا مالي كده ألعابي. لا مالي لا مالي لا مالي لا مالي. ماما شو يصير بنات تتضاربوا؟ ماما تخرب ألعابي. ريم خليني تلعب أنا. okay يا خالتي يلا العبي يلا. ريم عندها وايد ألعاب، خذي خذي بنتي. okay mommy. ما تبي نفس دكتورة؟ هي هذه. ماما بقول لك شيء. شو؟ تعالي. okay. ماما شو تريدي ريم؟ ماما خالتي بنتها جننونا. بنتي لازم تصبرين، احترام الضيف. بدنا نروح. يلا بعد 5 دقايق هي بتروح. الحمد لله. يلا. ملينا من بيتكم نروح. بتروحي؟ لا قاعدة قاعدة طولي. خلاص okay يلا bye. bye. نسيت شيء. عاد اخذ حلويات. خذوا اللي تريدونه. شوكولاتة شوكولاتة للعيال باخذ. اقول لك شيء؟ شو؟ خذي كل السلة. والله؟ والله. يلا خلاص. اسفين على الازعاج، احلى بيت. bye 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 bye. اوه افتكيت انهم كانوا مزعجين، الحين راحوا. شوف شوف اشتري هاي حلاوة باللون الاحمر. حفاظة. هاي بيمي هاي. هلا اخباركم؟ اليوم بسوي تحديات عشوائية في السوبر ماركت. كتبنا اوراق داخلها تحديات، okay، وانتم مغمضين تسحبون ورقة بالحظ، okay؟ okay. في تحديات حلوة وفي تحديات مو حلوة وفي تحديات محرجه. مستعدين؟ هي. وقبل ما نبدا لا تنسون ال like share subscribe. يلا نبدا التحدي. يلا. اول دور شفا، يلا غمض عينك اسحبي لك ورقة. okay؟ تغمضي عينك تشتري اللي تلمسينه. لازم تغمضين عينك وتشترين اي شيء من السوبر ماركت، okay؟ okay. يلا شفا بدأ التحدي، يلا. يلا شو راح تاخذ تتوقعون؟ يلا افتح عينك. طيب هذا yay. تحبينه؟ yes بحطه في سلتي. الحين دور منو؟ دورك، يلا غمض عينك خذي ورقة. تسوي الشغلات.